بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا حبيباتي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. جيت نطلع عليكم اليوم فيديو جديد فيه شوية شغل تاع الدار، ونشارك معكم موضوع راح يفيدكم في حياتكم. احتمال 50% يكون بداية الطريق باش تكون حياتكم أفضل. موضوع نتاعنا هو طريقة حل مشاكل الحياة أو الاستراتيجية اللي نتبعوها باش نلقاو حلول مشاكلنا. بزاف نساء كل يوم يفيقوا هما تعبانين نفسيا، عندهم مشاكل مع الزوج، ضغط الأطفال، مسؤولية الدار، مسؤوليات مالية، وفوق هذا كامل يحاولوا يبانوا باللي ملاح، بصح الحقيقة راهم مدمرين. والمرأة اللي تنجح في حياتها ما هيش المرأة اللي ما عندهاش مشاكل، بل المرأة اللي تعرف كيفاه تحل مشاكلها بهدوء. راح نشرحوا استراتيجية حل المشاكل. تبعوا معايا مليح في التفاصيل والمعلومات، وكل وحدة فيكم عندها مشكلة معينة دركا تحاول تسقطها على الاستراتيجية اللي راح نحطها لكم، وإن شاء الله تقدر تلقى حل بإذن الله. أول حاجة لازم تعرفيها، ما كان حتى حياة زوجية كاملة، كل دار فيها مشاكل، بصح الفرق يكون في طريقة التعامل. نبدأ. عندنا الخطوة الأولى، حبسي التسرع وردة الفعل العصبية. يعني كي تكوني مقلقة حاولي ما تهضريش وما تعبريش بالغضب والصراخ، حاولي تحكمي في الكلام، يعني تحكمي فمك حتى تتهدني وترتبي أفكارك وتخيلي كلماتك، وهذيك الساعة تقدري تعبري بهدوء والفكرة نتاعك راح توصل. الخطوة الثانية، حددي أصل المشكلة الحقيقي. راح نحكي لكم حاجة شخصية. بزاف مشاكل يصراو بيني وبين الزوج السبب نتاعها الحقيقي ماهوش الزوج هو اللي غلط، ولا يكون هو اللي ارتكب خطأ. السبب تاعها انه انا نكون مضغوطة وتعبانة ونولي عندي نولي نرد فيه القلقة، وهذا خطأ كبير. خاطر كي نقعد ونفكر مع نفسي نلقى روحي يعني بدل ما نحل مشكلة التعب والضغط زدت درت مشكلة أخرى في حياتي مع زوجي. على هذه نصيحة من القلب، يعني لازم تسألي روحك وش هو السبب الحقيقي اللي خلاني نغضب، قبل ما تتسرعي وتهجمي على الزوج ولا تهجمي على أي إنسان تلقيه هو في الأساس خاطئ أصل المشكلة. الخطوة الثالثة، لازم تفرقي بين المشاكل المهمة والمشاكل التافهة. ماشي كل موقف يستاهل الحرب، كاين مشاكل لازم توقفي عندها، وكاين أمور صغيرة إذا تجاهلناها راح نرتاحوا في حياتنا أكثر. مثلا من المشاكل المهمة مثلا عدم الاحترام بين الزوجين، العنف النفسي والجسدي، مشاكل المالية الخطيرة والديون، التدخلات العائلية إذا وصلت تخرب في العلاقة بينك وبين زوجك، غياب الحوار والتفاهم تماما. هذه المشاكل تحتاج حوار جدي وحلول واضحة، وأحيانا قادر حتى تدخل أشخاص حكماء. من المشاكل التافهة اللي تكبر فقط بسبب العصبية والتفكير الزائد، عندنا طريقة ترتيب أشياء في المنزل. ساعات صرا خلاف بين المرأة وزوجها على وين نحطوا هذه وين نحطوا هذه. عندنا المقارنة، فلانة راجلها دارلها، فلانة راجلها شرالها، فلانة حوسها، فلانة دارلها. عندنا خروف تاع العيد، هو مشكلة تاعنا الحالية في هذا الوقت الحالي. قدر الزوج يكون ما عندوش استطاعة باش يشري خروف العيد، والزوجة تحتم عليه وتقولوا على جال الولاد ولا جال كذا، وجارتي والاخرى وفلانة وشرالها ودار لها. عندنا ثاني تبحيرة تاع الصيف، يعني الناس تحب في الصيف تروح للبحر ولا تحب تروح تحوس، ولا وكون زوج تاني ماهوش قادر باش يديها ولا عنده أولويات أخرى في حياته، وهي تشوف بلي انه تحواس أولوية ويصراو مشاكل. هذو ثاني من المشاكل التافهة يعني اللي نقدروا نوصلوا فيها الحل بسيط. عندنا ذوق ثاني في القش تاع الولاد، كي يروحوا يشريوا القش لولادهم تصرى مشاكل عظمى. على جال الأب مثلا يحب يشري البنت سروال وتريكو، والأم تحب تشري لبنتها روبا سيرتو في الأعياد والمناسبات، وواحد ما يحب يتنازل ويكبر عقله، ويصرى خلاف كبير على جال القش اللي راح يشريوه لولادهم. هذا من المشاكل التافهة، وهذه الأمور تحاول دايما المرأة دايما هي اللي تكبر عقلها وتتجاهلها باش تعيش مرتاحة أكثر. دوكا كي قلنا الخطوة الثالثة هي أنك تفرقي بين المشاكل المهمة والمشاكل التافهة. المشاكل المهمة تركزي عليهم وتلقاي لهم حلول جذرية، المشاكل التافهة ترفعي وتحاولي ما تعيشيهاش وتكبري عقلك. الخطوة الرابعة، عبري على احتياجاتك بوضوح. يعني أي حاجة تحتاجيها، مثلا اهتمام، كلمة طيبة، مساعدة، مصروف، قوليها بطريقة واضحة ومحترمة. المرأة الذكية ما ترفعش صوتها باش توصل الفكرة نتاعها، تكلمي بهدوء، خيري الوقت المناسب،
وعبري على احتياجك دون هجوم على الزوج. مثلا بدل ما تقولي انت ماكش حاس بيا، انت يا فيك، قولي راني محتاجة دعمك وتفهمك. مثلا نعطيكم مثال اخر، بدل ما تقولي مثلا في حكاية دير لي داري، بدل ما تقولي دير لي داري وحدي، داركم دارولي وداركم دارولي، وتبداي تسبي في دارهم ويصرى يرجع مشكل بينك وبينه، قولي دير لي داري وحدي، انا نحب الاستقلاليه، نحب نكون مرتاحه، نلبس واش نحب، ناكل واش نحب، ما نحبش الغاشي، نحب نبقى وحدي، عندي افكاري، عندي طموحاتي حابه نوصل لها، عندي كذا. يعني احكي على روحك بلا ما توصلي الاهانه ولا التجريح تاع الشخص اللي راهو قدامك. خامس حاجه ولا خامس خطوه، لازم تتأكدي باللي أي مشكلة في هذه الدنيا عندها حل، لكن يكون بالعقل. يعني ما تخليش لحظة غضب تهدم سنوات من الزواج والعشرة. كل مشكلة تلقي لها حل، يا إما بالصبر، مثلا ضيق مادي مؤقت، بداية الزواج والتأقلم مع الطباع المختلفة، يعني الفترة الأولى في بداية الزواج لازم لها بزاف صبر. فترة تعب النفسي بعد الولادة، الزوج يمر بظروف صعبة في العمل ويرجع مقلق للدار، الزوج في رمضان يكون عصبي. هذو مشاكل حلهم الصبر، لأنه مشاكل مؤقتة مدة وتفوت. كاين مشاكل حلها يكون بالحكمة، يعني لازم العقل البارد والتصرف الذكي. مثلا كي شخص يستفزك بالكلام، يعني مثلا يكون عندك سوء تفاهم بينك وبين الزوج، مثلا تدخلات العائلة في حياتكم، مثلا خلافات ولا اختلافات في التربية بينك وبين الزوج، هنا لازم تعرفي وقتها تتكلمي وكيفاش تردي وش هو الحوايج اللي لازم تتجاهليهم. وكاين مشاكل اخرى تتحل بالتنظيم. كاين بزاف نساء يظنوا عندهم مشاكل كبيرة وفي الحقيقة عندهم فقط فوضى. مثلا عندنا مشاكل تراكم الأعمال المنزلية، الضغط بين الأطفال والدار والعمل، المصروف اللي ما يكفيش بسبب سوء التسيير، التعب اليومي بسبب عدم ترتيب الأولويات. وهنا التنظيم يخفض الضغط النفسي بشكل كبير. معناها تنظيم الوقت وترتيب الأولويات، عندها تنظيم الوقت زي ترتيب الأولويات يساوي راحة كبيرة. واخيرا كاين مشاكل اخرى تحتاج الصبر والحكمة والتنظيم في ثلاثة مع بعض، تلميهم باش تقدري تلقاي حل ذكي. في الاخير المرأة القوية هي المرأة اللي كل مرة طيح تعاود توقف وتحاول تصلح حياتها بطريقة ذكية. وذوكا حنشوف رأيكم، يعني في رأيكم وش هي اكثر حاجة نقص المرأة الجزائرية اليوم؟ نقصها الصبر، ولا نقصتها الحكمة، ولا نقصتها التنظيم؟ هذا كان موضوعنا نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. اذا فاتكم المحتوى ما تنساوش تشتركوا في القناه وديروا جيم باش تدعموني ونستمر، وتبارطاجيو الفيديو مع الناس العزاز عليكم باش يستفادوا وعائلتنا تكبر. وما تنساوش تجاوبوني على سؤالي في التعليقات وتخليوا لي ارائكم بخصوص موضوع اليوم واي اقتراحات مواضيع حابين نحكيو فيها. وما بقى لي غير نقولكم دمتم في امان الله وحفظه.